بحضور نخبة من الشيوخ والوجهاء الأفاضل. اليوم عمي الشيخ فخري منصور السماوي ربي يحفظه ويطول بعمره في كلمة له إلى جميع أبناء خفاجة الكرام. هذه الكلمة اللي هي بمعنى توحيد الصفوف والاعتصام وعدم الانجرار للفتنة الطائفية والمذهبية والفتنة العشائرية. نتمنى من حضرته إن شاء الله راح يتكلم لنا بكلمة موجزة. ليتفضل مشكورا. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أشكركم على مجيئكم هذا اليوم والحضور بدارنا لبعض الاطلاع على الأمور اللي تدور عندكم الخلافية والغيظ والنشر في الفيسبوك وكذا، جاي يشرحونها لي. أنا اللي أقوله إذا واحد يخربط ما يأثر على عدد كبير. نعم. تمام. أكو اثنين عندكم ثلاثة دا يحجون ما موزون، هذول عندهم ضعف نظر، عندهم مرض، عندهم حرقة، عندهم زعل انجرت من عندهم ناسهم. نعم. وبقوا يخربطون وبقوا يسوون. فأنتم الآن متحدين، إذا واحد بيكم يخربط ما يخرب على 14 واحد. احنا الآن عندنا 14 عشيرة في بغداد عندهم أوراق من عندنا. حصل من هذول اثنين يخربطون ويحكون. أنا إن شاء الله أجل بغداد وذول الاثنين ينضموا لكم، وهذا صار ينمحي ويلعي والتكاتف، وان شاء الله بدور الله ودورنا احنا من نجي عليكم غادي نخلي اللحمة تتقوى بالله ما له شريك، ونسوي وحده الخفاجه لا يتدخل بيها بعد مغرض ولا يتدخل بيها مخرب. هذا واتمنى لكم التوفيق. أحسن. يا عمامي. احسنت، بارك الله فيك، بارك الله فيك، سلم الله كل الطيبين الحضور وعمامنا اللي ما قدروا يوصلون ان شاء الله. وهذا صفر.